بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، انتقلنا في هذه اللحظات إلى سن الفطايم من مسافة 1200 متر ضمن أيضا شارة علي بن عبد الله بن ناصر المدهوشي اللي قدمها بمناسبة سلامة ظافر بن مسعود الأحبابي. أيضا اللي قدمها بمناسبة سلامة ظافر بن حسين بن عايض الأحبابي. هنا قدم جوائز رمزية وجوائز نقدية وكذلك مادة الزعفران. مشكور يا ابو عبد الله على هذا الدعم. هنا ننطلق مع اول الاشواط، الشوط الاول الفطايم. هنا شوط الانتاج السير مع غند حمد بن نكد بن راشد المدهوشي يتقدم مع غند على المركز الاول. اما ثاني المراكز وصلت مسكته احمد بن عبد الله الهاشمي يتقدم مع مسكته على المركز الأول، بينما غند في ثاني المراكز وثالث المراكز. هناك الرماسة تتقدم على ثالث المراكز مطر بن علي بن شطيط المدهوشي، ولكن البداية المقدمة مع مسكته على المركز الأول في شوط الكاس، شوط حبس الانفاس مع الانطلاق مع الاندفاع. مسكته وغند والرماسة اللحظات الأخيرة، لحظات الفوز والانتصار. الله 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 الله، الثلاث على البداية. الكاس إلى أين هنا أيضا مسكته الرماسة غند مسكته الرماسة بن شطيط في اللحظات الأخيرة. الرماسة مطر بن علي بن شطيط المدهوشي تهانينا والناموس. المركز الثاني مسكته احمد بن عبد الله الهاشمي، والمركز الثالث غند حمد بن نكد المدهوشي. التوقيت دقيقة و50 ثانية. تهانينا والناموس مطر بن علي بن